لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. حياكم الله جميعا أيها الإخوة الفضلاء الأعزاء، وأيتها الأخوات الفاضلات، وطبتم وطاب سعيكم وممشاكم، وتبوأتم جميعا من الجنة منزلا. وأسأل الله جل وعلا الذي جمعني بحضراتكم في هذا الصرح العلمي الشامخ على طاعته أن يجمعنا في الآخرة مع سيد الدعاة وإمام النبيين في جنته ودار مقامته، إنه ولي ذلك ومولاه. وأشكر لإخواني الأفاضل في هذا الصرح العلمي دعوتهم الكريمة المباركة، وأنا سعيد جدا بلقائي بحضراتكم في مدينة الإسكندرية. واسمحوا لي أن أعبر عن مزيد فرحي وسعادتي بوجود أخي وحبيبي فضيلة الدكتور محمد إسماعيل المقدم، وأسأل الله سبحانه وتعالى أن ينفع به وأن يتقبل منا ومنه ومنكم جميعا صالح الأعمال. وكذلك سعيد بوجود أخي الدكتور محمد صلاح والدكتور أحمد، وأشكر للجميع هذا الحضور المبارك، وأطلب من أولادنا وإخواننا خارج المدرج أن يهدأوا ليصل إليهم الصوت، وأسأل الله سبحانه وتعالى أن ينفعنا وأن ينفعهم جميعا. أيها الأحبة، إننا نشهد الآن حملة شرسة إعلامية في كل الفضائيات تقريبا. مش موافقين يا شيخ. أنا في عهد الثورة الآن كله بياخد حقه بدراعه. معترضين بيخبطوا الهدوء لا بره، بس هم حضرتك. أرجو أن تركزوا معي قليلا، لأني أود أن أستمتع مع حضراتكم بالسماع لأستاذنا الفاضل الدكتور محمد. أقول أيها الإخوة والأخوات، إننا نشهد الآن حملة إعلامية شرسة للنيل من الإسلام والإسلاميين على اختلاف أطيافهم وانتماءاتهم. فالإسلام متهم عند هؤلاء، وأنا حين أفند الآن هذه التهم فأنا لا أنطلق في ردي من منطلق أن الإسلام متهم في قفص اتهام، فما كان الإسلام متهما قط، ولن يكون الإسلام متهما أبدا. فالإسلام هو المنة الكبرى والنعمة العظمى، والدين الذي ارتضاه الله جل وعلا لأهل السماوات وأهل الأرض. فأنت لست مقطوع النسب أيها المسلم، بل إسلامك الذي شرفك الله بالانتساب إليه والانتماء إليه دين بعث الله به جميع النبيين والمرسلين. فالإسلام دين نوح، قال الله تعالى حكاية عنه في سورة يونس: وأمرت أن أكون من المسلمين. والإسلام دين إبراهيم، قال الله تعالى حكاية عنه: وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. والإسلام دين يعقوب. قال الله تعالى حكاية عنه: أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون. والإسلام دين موسى. قال الله تعالى حكاية عنه: وقال موسى يا قوم إن كنتم آمنتم بالله فعليه توكلوا إن كنتم مسلمين. والإسلام دين عيسى عليه السلام. قال الله تعالى حكاية عنه: فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله قال الحواريون نحن أنصار الله آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون. والإسلام دين يوسف عليه السلام. قال الله تعالى حكاية عنه: رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين. والإسلام دين سليمان. قالت ملكة سبأ حين قرأت كتابه على قومها إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين. بل والإسلام دين الجن المؤمن. قال الله تعالى حكاية عنهم: وأنا منا المسلمون ومنا القاسطون فمن أسلم فأولئك تحروا رشدا وأما القاسطون فكانوا لجهنم حطبا. والإسلام دين لبنة التمام ومسك الختام محمد صلى الله عليه وسلم الذي خاطبه ربه بقوله: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. فالإسلام أيها الأحبة هو المنة الكبرى والنعمة العظمى والدين الذي ارتضاه الله جل وعلا لأهل السماوات وأهل الأرض. هذا الإسلام العظيم يتهم الآن باتهامات كثيرة أود أن أفندها بإيجاز شديد. أخطر هذه التهم أن الإسلام يعامل الآخر أي من غير المسلمين معاملة جائرة ظالمة متعسفة متعجرفة إلى غير ذلك من هذه التهم التي تكال الآن للإسلام. الإسلام أيها الأفاضل يعامل الآخر معاملة مبنية على العدل والتسامح. تدبروا معي سريعا قول الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى. ويقول ربنا جل وعلا: إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. نحن في الإسلام أيها الأحبة قد تعلمنا واعتقدنا أنه لا يجوز أبدا أن نكره أحدا أي أحد على الدخول في هذا الدين. فهل يجيز لنا الإسلام بعد ذلك أن نكره أحدا على قبول رأينا؟ نحن لا نكره أحدا على الدخول في ديننا، فكيف يجيز لنا الإسلام أن نكره أحدا على قبول آرائنا؟ الله جل وعلا يخاطب نبينا صلى الله عليه وسلم بقوله: ولو شاء ربك لآمن من في الأرض كلهم جميعا أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين؟ ويقول جل وعلا: لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي. ويقول جل وعلا: وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر. فنحن لا نكره أحدا على الدخول في هذا الدين، ولكن وأرجو أن تنتبهوا ولكن بعد الدعوة والبلاغ والبيان. فمن حقي أن أزعم أنني أحمل في يدي مصباحا مضيئا
من حقي أن أدعي ذلك. أمشي في طريق أضيء الطريق لكل من يريد أن يسير معي في هذا الضوء وفي هذا النور، نور القرآن والسنة. فليس من حقك ولا من حق أي أحد أن يخرج علي ليطفئ المصباح الذي أحمله في يدي، أو ليحطم هذا المصباح الذي أحمله، ليقطع الطريق على أولئك الذين ساروا معي في ضوء الكتاب والسنة برغباتهم وحرياتهم واختيارهم. أمريكا جاءت من أقصى الأرض لتصدر للعالم العربي والإسلامي حرية مزعومة وديمقراطية مشؤومة على فوهات المدافع والطائرات وراجمات الصواريخ. فمن حقي أن أتحرك أنا بهذا النور الذي معي لأنقل من يعيشون في الظلام إلى هذا النور، إلى نور القرآن والسنة. أنا لا أكره أحدا على أن يسير معي، لكن ليس من حق أحد أن يحول بيني وبين السير على هذا الطريق لأبلغ عن الله جل وعلا ولأبلغ عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. وأنا لا أكره أحدا على أن يدخل معي هذا الدين بعد الدعوة والبلاغ والبيان. نعم أيها الأحبة، هذا معتقدنا، لأننا نعتقد اعتقادا جازما أن هداية الخلق وأن إسلام الخلق أمر قدري أراده ربنا تبارك وتعالى وقدره، بل وقلة أهل الإيمان في جنب أهل الكافرين والمشركين حقيقة ثابتة شرعا وقدرا. أرجو من شبابنا أن يعي هذه الحقيقة التي أوصلها الآن. أقول شاء ربي وقدر أن يكون أهل الإيمان قلة في جنب الكافرين والمشركين، وهذه حقيقة ثابتة شرعا وقدرا، حتى تتحرك للدعوة إلى الله بسكينة وهدوء واطمئنان. فمن شاء الله له الهدى سيهتدي، ومن لم يقدر الله عز وجل له الهدى فلن يستطيع أحد على وجه الأرض هدايته، لأن هداية التوفيق لا يملكها ملك مقرب ولا نبي مرسل، إنما هي بيد الله جل وعلا. ولو كان نبينا صلى الله عليه وسلم يملك هداية التوفيق لهدى عمه أبا طالب، ولهدى نوح ولده، ولهدى نوح امرأته، ولهدى لوط امرأته. فهداية الدلالة والإرشاد والتعريف والبيان وظيفة الأنبياء والعلماء. أما هداية التوفيق فليست ملكا لأحد. قال جل وعلا لنبينا سيد الدعاة: إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء. وهذه الحقيقة كما أقول ثابتة شرعا وقدرا. قال جل وعلا: وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله. قال جل وعلا: وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون. قال جل وعلا: وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين. قال جل وعلا: وقليل من عبادي الشكور. قال جل وعلا: وما آمن معه إلا قليل. قال جل وعلا: إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وقليل ما هم. وفي الصحيحين من حديث ابن مسعود رضي الله عنه قال: كنا في قبة مع النبي صلى الله عليه وسلم، أي في خيمة شعر، فقال عليه الصلاة والسلام لأصحابه: أترضون أن تكونوا ربع أهل الجنة؟ قالوا: نعم. قال: أترضون أن تكونوا ثلث أهل الجنة؟ قالوا: نعم. قال: أترضون أن تكونوا شطر أهل الجنة؟ قالوا: نعم. اسمع، قال: والذي نفسي بيده إني لأرجو أن تكونوا نصف أهل الجنة، وذلك أن الجنة لا يدخلها إلا نفس مسلمة أو مؤمنة، وما أنتم في أهل الشرك إلا كالشعرة البيضاء في جلد الثور الأسود، أو كالشعرة السوداء في جلد الثور الأحمر. فهذه حقيقة ثابتة شرعا وحقيقة ثابتة قدرا. فلم تقتل نفسك حسرات؟ يخاطب ربنا نبينا: فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. فالإسلام ينطلق في دعوة الآخر بعدل وتسامح، وإن أحد من المشركين استجارك فأجر حتى يسمع كلام الله ثم أبلغه مأمنه. ولم يقل ثم أدخله هذا الدين قهرا وكبتا.
وإنما قال ثم أبلغه مأمنه، ذلك بأنهم قوم لا يعلمون. فنحن لا نكره الآخرين على الدخول في الدين بعد الدعوة والبلاغ والبيان، فضلا عن أننا لا نكره أحدا على التزام آرائنا وقبول آرائنا بالإكراه كما يصور الآن الإسلاميون، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وكأنه ليس من حقهم أبدا أن يتكلموا، وليس من حقهم أن يحددوا مع من يدير دفة التوجيه في هذا البلد صناعة بلد تصنع من جديد. أسأل الله أن تكون صناعتها على خير وبركة وافقة لمنهجه ومنهج نبيه صلى الله عليه وسلم. وكأنه قد حرم على الإسلاميين أن يتكلموا في أي أمر من أمور الدنيا أو في أي أمر من أمور السياسة، وكأنه لا حق لهم في ذلك، وقد سقطوا على أرض مصر من كوكب آخر. أحرام على بلابله الدوح، حلال للطير من كل واد. فمن حق أي مسلم أن يتكلم وأن يطرح ما عنده بأدب واحترام وتقدير دون أن يصادر آراء الآخرين. الإسلام هو الذي علمنا أدب الحوار مع الآخر. نعم، نحن لسنا في حاجة إلى علوم مدنية، ونحن لا ننكر هذه العلوم إن لم تصطدم اصطداما مباشرا مع عقيدتنا وأخلاقنا، لا ننكرها ولا نردها، لكن نقول باعتزاز وفخار إن الذي علمنا أدب الحوار مع الآخر ولو كان كافرا أصليا، الذي علمنا هذا الأدب هو أسوتنا وقدوتنا ونبينا صلى الله عليه وسلم. كلكم يا أحبابي ويا أبنائي وبناتي سمع عن هذا الحوار البديع بين رسول الله وبين مشرك أصلي، إنه عتبة ابن ربيعة، والحديث رواه الحاكم في المستدرك وصححه على شرط الشيخين وأقره الذهبي وحسنه شيخنا الألباني. ورواه غيره أن عتبة بن ربيعة أتى النبي صلى الله عليه وسلم يوما ليعرض عليه أمورا، وقال: يا ابن أخي، إنك منا حيث قد علمت من السطط في العشيرة والمكانة في النسب، وإنك قد أتيت أمرك قومك بأمر عظيم سفهت به أحلامهم وعبت به من مضى من آبائهم وفرقت به جماعتهم، وإني جئت أعرض عليك أمورا لعلك تقبل بعضها. انظروا إلى هذه الاتهامات الشديدة. عتبة يتهم رسول الله الآن اتهامات واضحة جدا، وإني جئت أعرض عليك أمورا لعلك تقبل بعضها. اسمع ماذا قال النبي. قال: قل يا أبا الوليد أسمع. يا ريت تحفظوها يا شباب. قال له: قل يا أبا الوليد أسمع. ما قالوش أنت راجل كافر أصل إزاي تخاطبني، أبدا. ما قالوش أنت مش من حقك تتهمني بكل هذه التهم إطلاقا، وإنما قال: قل يا أبا الوليد أسمع. فقال: إن كنت تريد بهذا الأمر مالا جمعنا لك من أموالنا حتى تصير أكثرنا مالا. إيه ده؟ أنت بتعرض رشوة؟ أنت بتعرض علي رشوة؟ أنت جاي تشتريني بمالك؟ جاي تشتريني بفلوسك؟ أبدا، ما قالش كده صلى الله عليه وسلم. وإن كنت تريد بهذا الأمر ملكا ملكناك علينا، وإن كنت تريد بهذا الأمر جاها سودناك علينا حتى لا نقضي أمرا دونك، وإن كان الذي يأتيك رئيا من الجن بذلنا أموالنا في الطب حتى تبرأ. والله ما عنفه ولا وبخه ولا رد عليه ولا بكلمة فاحشة قط، وإنما قال له بأبي وأمي: أو قد فرغت يا أبا الوليد؟ قال: نعم. قال: اسمع مني. وما زاد على قراءة آيات من سورة فصلت. بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم، تنزيل من الرحمن الرحيم، كتاب فصلت آياته قرآنا عربيا لقوم يعلمون، بشيرا ونذيرا، فأعرض أكثرهم فهم لا يسمعون، وقالوا قلوبنا في أكنة مما تدعونا إليه، وفي آذاننا وقر، ومن بيننا وبينك حجاب، فاعمل إننا عاملون. واسترسل النبي في قراءة سورة فصلت. وأرجو أن تتصوروا وتتخيلوا جمال القرآن حين يتلوه محمد عليه الصلاة والسلام، إلى أن وصل آية السجدة
ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون فإن استكبروا إلى آخر الآيات. وخر النبي صلى الله عليه وسلم ساجدا لله جل وعلا، ثم رفع رأسه والتفت إلى عتبة بن ربيعة وقال: ها أنت قد سمعت يا أبا الوليد. فانطلق عتبة يا أحبابي إلى سادة الشرك الذين ينتظرونه بالقرب من الكعبة المشرفة، فحين نظروا إلى وجهه قالوا: نحلف بالله لقد جاءكم عتبة بغير الوجه الذي ذهب به إلى محمد. ما وراءك يا أبا الوليد؟ قال: يا قوم أطيعوني واجعلوها بي، والله لقد سمعت من محمد آنفا كلاما ما هو بالسحر ولا بالشعر ولا بالكهانة. خلي بالكم يا شباب، صار عتبة الآن يدافع، صار عتبة الآن يدافع. والله لقد سمعت من محمد آنفا كلاما ما هو بالشعر ولا بالسحر ولا بالكهانة، والله لا يكونن لقوله الذي سمعت منه نبأ عظيم. يا قوم دعوا الرجل وما هو فيه، فإن تظهر عليه العرب فقد كفيتموه بغيركم، وإن يظهر على العرب فملكه ملككم وعزه عزكم وكنتم أسعد الناس به. قالوا: سحرك والله محمد. قال: فاصنعوا ما بدا لكم. ها هو الحوار، وها هي أصوله، وها هي آدابه. يعلمنا هذه الآداب وتلك الأصول أسوتنا وقدوتنا ومعلمنا محمد صلى الله عليه وسلم. فلا ينبغي أن يتهم الإسلام بأنه يتعامل مع الآخر معاملة مبنية على الظلم والقسوة والكبت والإكراه، لا ورب الكعبة. بل ما شعر النصارى بالأمن ولا بالأمان إلا في ظلال الإسلام وبين المسلمين منذ أن دخل الفتح الإسلامي مصر منذ أكثر من 14 قرنا، وهم يعاملون معاملة مبنية على العدل وعلى الاحترام. ولم لا؟ وقد أجمعت الأمة، وقد نقل هذا الإجماع الإمام ابن حزم في مراتب الإجماع، أجمعت الأمة على وجوب حماية أهل الذمة من أي اعتداء خارجي. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم كما في صحيح سنن أبي داود: ألا من ظلم معاهدا أو انتقصه حقا أو كلفه فوق طاقته أو أخذ منه شيئا بغير طيب نفس فأنا حجيجه يوم القيامة. وفي صحيح البخاري من حديث ابن عمر أنه صلى الله عليه وسلم قال: من قتل معاهدا لم يرح رائحة الجنة وإن ريحها ليوجد من مسيرة 40 عاما. أيها الأفاضل، لا أريد أن أطيل النفس في كل محور، لكن أود أن أؤكد لشبابنا وأولادنا وأخواتنا وبناتنا أن الإسلام يحرم الظلم ويأبى الظلم. وتعجبني عبارة شيخ الإسلام رحمه الله: إن الله تعالى يقيم دولة العدل وإن كانت كافرة، ولا يقيم دولة الظلم وإن كانت مسلمة. ويتهم الإسلام بأنه دين لا يحترم الدماء ولا يقدر الدماء، بل هو متعطش لسفك الدماء. حاشا وكلا، بل الدماء في الإسلام لها حرمة عظيمة، والقتل كبيرة تأتي بعد كبيرة الشرك بالله جل وعلا مباشرة. قال تعالى في صفات عباد الرحمن: والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق. وقال في شأن قتل نفس واحدة: فكأنما قتل الناس جميعا. وقال في شأن إحياء نفس: ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. وقال في قتل المؤمن: ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. وقال صلى الله عليه
عليه وسلم كما في صحيح البخاري من حديث ابن عمر: لن يزال المؤمن في فسحة من دينه ما لم يصب دما حراما. وكان ابن عمر رضي الله عنهما يقول: إن من ورطات الأمور التي لا مخرج لمن أوقع نفسه فيها سفك الدم الحرام بغير حله. واحفظوا مني هذا الحديث يا شباب، وأرجو أن تترجموه على مواقع الإنترنت بكل لغات الأرض ليسمع أهل الأرض عن حرمة الدماء في دين الإسلام وفي دين محمد عليه الصلاة والسلام. الحديث رواه الإمام البخاري في التاريخ الكبير والنسائي في السنن بسند صحيح من حديث عمرو بن الحمق الخزاعي رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من أمن رجلا على دمه فقتله فأنا بريء من القاتل وإن كان المقتول كافرا. أكرر الحديث: من أمن رجلا على دمه فقتله فأنا بريء من القاتل وإن كان المقتول كافرا. لذا كانت الدماء أول شيء يقضي الله فيه يوم القيامة، كما في الصحيحين من حديث أبي هريرة: أول ما يقضى فيه يوم القيامة بين الناس في الدماء. فالدماء أول حق للعباد يقضى فيه، كما أن الصلاة أول حق لله يقضى فيه. ولا تعارض بين هذا الحديث في الصحيحين وبين الحديث المروي عند أصحاب السنن: إن أول ما يحاسب عليه العبد يوم القيامة الصلاة، فالصلاة أول حق لله يقضى فيه، والدماء أول حق للعباد يقضى فيه. فالإسلام أيها الأفاضل يقدر الحياة، ويقول جل علاه: ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. فالله واهب الحياة، وليس من حق أي أحد أن يسلب هذا الحق أو أن يستبيح حماه إلا في حدود الشرع الذي شرعه ربنا جل علاه، ليضمن بهذا الشرع السعادة للبشرية كلها في الدنيا والآخرة. فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى، ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا. نعم أيها الأفاضل، يتهم الإسلام أيضا بأنه دين إرهابي متطرف وحشي يقطع الآذان ويحرق وجوه غير المنتقبات ويهشم رؤوس من لا يصلون الفجر، إلى آخر هذه التهم السخيفة التي تكال الآن للإسلام وللإسلاميين مهما كانت انتماءاتهم وجماعاتهم. بأي عقل يطرح هذا؟ لقد اتصلت بنفسي أنا بالأمس بإخواننا في تلا لأتحقق من قضية حرق الضريح على أيدي السلفيين، فسمعت عجبا ورب الكعبة. أقسم لي بالله رجل فاضل عضو في لجنة الفتوى بالأزهر وواعظ بالأزهر وهو من تلا نفسها، وسأستضيفه على شاشة قناة الرحمة ليبين الحقيقة، وقال لي: لقد ألقيت زجاجة مولوتوف على هذا الضريح والناس يصلون صلاة الفجر. يقسم بالله لا علاقة لهذا الأمر لا بالسلفيين ولا بالإخوان ولا بأنصار السنة ولا بالجمعية الشرعية. وأنتم تعلمون أن هناك من يريد الآن أن يلتف على هذه الثورة المباركة ليجني ثمرتها حتى يظل الناس في فزع دائم وفي رعب متتال ومتوال من أصول المنهج السلفي، بل ومن أدبيات من يشرفون بالانتساب لهذا المنهج، أن تغيير المنكر له ضوابط وله شروط، وليس من حق أي أحد أن يهرف بما لا يعرف أو أن يتكلم بغير ضابط من قرآن أو سنة. ترجم إمامنا البخاري في كتاب العلم بابا بعنوان: باب العلم قبل القول والعمل. كل أولادنا يعرفون ذلك، وأصحاب المنهج السلفي يعلمون ذلك، بل ويعدون ذلك أصلا من أصول معتقدهم، أن الأمر
بالمعروف والنهي عن المنكر هو القطب الأعظم في هذا الدين. ولو تعطل بساطه وأهمل علمه لتعطلت النبوة واضمحلت الديانة وفشت الضلالة وعمت الجهالة وخربت البلاد وهلك العباد وانتشر الفساد. لكنهم في الوقت ذاته يعلمون أن الإنكار له فقه وأن التغيير له ضوابط وله شروط. يقول نبينا صلى الله عليه وسلم كما في صحيح مسلم من حديث أبي سعيد: من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، فإن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان. هل تعلمون أنه لا يجوز إن كنت قادرا على أن أغير منكرا بكلمة جميلة مهذبة، هل تعلمون أنه لا يجوز أن أغير هذا المنكر بكلمة فاحشة؟ هل تعلمون أنه لا يجوز إن كنت قادرا على أن أغير منكرا بكلمة مهذبة لا يجوز أن أغير هذا المنكر بكلمة فاحشة؟ يقول شيخي وحبيبي ابن القيم، وتدبروا هذا الكلام الغالي، يقول إن النبي صلى الله عليه وسلم شرع لأمته إيجاب إنكار المنكر ليحصل من المعروف ما يحبه الله ورسوله، فإن كان إنكار المنكر يستلزم ما هو أنكر من المنكر فهو أمر بمنكر وسعي في معصية الله ورسوله. هل تدبرتم هذا الكلام الغالي الذي هو أغلى من الذهب ورب الكعبة؟ إن النبي صلى الله عليه وسلم قد شرع لأمته إيجاب إنكار المنكر. ليه؟ ليحصل من المعروف ما يحبه الله ورسوله، فإن كان إنكار المنكر يستلزم ما هو أنكر من المنكر فهو أمر بمنكر وسعي في معصية الله ورسوله. يقول: ولقد كان النبي يرى بمكة أكبر المنكرات ولا يستطيع تغييرها. يجي ابن من أبنائنا يقول لي: يا شيخ بس كانت المرحلة المكية مرحلة استضعاف لا يقدر النبي على التغيير. تدبر معي ماذا يقول الشيخ ابن القيم: ولقد كان النبي يرى بمكة أكبر المنكرات ولا يستطيع تغييرها، بل لما فتح الله عليه مكة وصارت مكة دار إسلام وعزم النبي على هدم البيت الحرام ورده على قواعد إبراهيم لم يفعل النبي ذلك مع قدرته على فعل ذلك، لأن قريشا كانت حديثة عهد بكفر وقريبة عهد بإسلام. هذا هو معتقدنا في قضية الإنكار وفي قضية التغيير. نعم، ليس من حق أي أحد أن يتحرك ليتكلم أو ليعمل بغير علم، وأولادنا وشبابنا قد تربوا على مراجعة علمائهم قبل أن يتكلموا وقبل أن يتحركوا، بل ويعلمون أن الحماس وحده لا يكفي وأن الإخلاص وحده لا يكفي، وإنما يجب أن يكون الحماس والإخلاص منضبطين بضوابط الشرع حتى لا نضر من حيث نريد النفع وحتى لا نفسد من حيث نريد الإصلاح. فهذه تهمة لا قدم لها ولا ساق، بل هؤلاء هم أضبط الناس في قضية فقه التغيير. وهب أن ابنا من أبنائنا أخطأ، هل من العدل والعقل أن يحاكم الإسلام كله وأن يحاكم منهج رباني ونبوي لفهم القرآن والسنة بفهم سلف الأمة؟ هل يحاكم هذا المنهج لمجرد خطأ يقع فيه فرد هنا أو هناك أو هنالك؟ هل يستطيع عاقل أن يتهم المؤسسة الشرطية لمجرد فساد بعض المنتسبين إليها؟ هل يستطيع عاقل أن يتهم المؤسسة العسكرية لمجرد بعض الأخطاء التي يقع فيها بعض المنتسبين إليها؟ هل يستطيع عاقل أن يتهم كل الأطباء لمجرد خطأ يقع فيه بعض الأطباء؟ تلك إذن قسمة ضيزة أي ظالمة لا تليق على الإطلاق بالعقلاء بأهل العدل والإنصاف. أيضا أيها الأفاضل بإيجاز شديد جدا يتهم الإسلام الآن ويصور على أنه دين
كوحش كاسر متربص لقطع الأيدي والأرجل والرجم وجلد الظهور. فالكل يتصور أن الشريعة الربانية التي تتسم بالعدل والرحمة والتكامل والشمول والتوازن والاعتدال والتميز والمفاصلة والربانية في الغاية والربانية في المنهج والربانية في المصدر، تصور الشريعة الربانية المحكمة الآن على أنها مترصدة متربصة لقطع الأرجل والأيدي وجلد الظهور. أنا سأكتفي أيها الأحباب بذكر حديث واحد كلكم يحفظه أو يعرفه، رواه مسلم من حديث بريدة أن ماعز بن مالك أتى النبي صلى الله عليه وسلم يوما وقد ارتكب كبيرة الزنا، ليقول للرسول: يا رسول الله طهرني. خلي بالكم، طهرني. النبي ما قالش امسكوه، اقفلوا الأبواب، قيدوه، كتفوه، أبدا. أما قال له إيه؟ قال له: ويحك، ارجع، استغفر الله وتب إليه. والله العظيم لو رجع ماعز بن مالك واستغفر الله وتاب إلى الله وستر على نفسه لستر الله عليه، لكن ما قدرش، فرجع ماعز غير بعيد. ثم أتى النبي صلى الله عليه وسلم المرة الثانية وقال: يا رسول الله طهرني. فقال له النبي: ويحك، ارجع، استغفر الله وتب إليه. فمضى ماعز بن مالك غير بعيد، ثم أتى النبي المرة الثالثة وقال: يا رسول الله طهرني. قال: ويحك، ارجع، استغفر الله وتب إليه. إيه ده؟ مش ممكن أبدا. هو ده الإسلام المتعطش لسفك الدماء؟ هو ده الإسلام المتعطش للرجم والجلد؟ أبدا. حتى كان في الرابعة قال: يا رسول الله طهرني. فقال له النبي: مما أطهره؟ فأخبره بأنه قد زنى. ومع ذلك لم يكتف النبي باعترافه، مع أن الاعتراف سيد الأدلة. يقول النبي بعد كل ذلك: أبيه جنون؟ الرجل ده مجنون لا يعي ولا يعقل؟ قالوا: لا. قال: أشرب خمرا؟ فقام أحد الصحابة فشم فمه، فقالوا: لا، لم يشرب خمرا. بعد كل هذا، هذا هو الإسلام وهذا هو النبي عليه الصلاة والسلام. ثم لما أمر النبي برجمه فرجم، عاد صلى الله عليه وسلم ليقول لأصحابه: استغفروا لأخيكم ماعز بن مالك. قالوا: غفر الله لماعز بن مالك. قال: لقد تاب توبة لو قسمت بين أمة لوسعتهم. ثم جاءت الغامدية: يا رسول الله طهرني. امسكوها، كتفوها، شوفوا ازازة مية نار عشان نحرق وجهها. أبدا. وإنما قال: ويحك، ارجعي، استغفر الله وتوبي إليه. فقالت المرأة: يا رسول الله، أتريد أن تردني كما رددت ماعز بن مالك؟ قال: أنت؟ قالت: أنا. قال: ارجعي حتى تلدي. مش ممكن تروح تقعد 6 شهور ولا 7 شهور ولا 8 شهور ولا 9 شهور. قال: ارجعي حتى تلدي. فعادت المرأة وولدت، وجاءت بجنينها بطفلها تحمله في خرقة: ها هو يا رسول الله قد ولدته. فماذا قال الرحمة المهداة والنعمة المستاه؟ قال: ارجعي فأرضعيه حتى تفطمي. ترضعوا كمان 2 سنين؟ أيوة. وعادت المرأة وأرضعته حولين كاملين، وعادت وفي يد الطفل كسرة خبز إلى النبي تقول: ها هو يا رسول الله قد فطمتم. الله، ما زورتش جواز سفر وسافرت أمريكا؟ لا. ما جابهاش بوليس الأداب؟ أبدا. ولا هيئة الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر إطلاقا. ما الذي جاء بها؟ مراقبتها لربها جل جلاله. فالنبي ما ربى هؤلاء على مراقبة القانون الوضعي الأعمى، وإنما رباهم على مراقبة الرب العلي الأعلى. جاءت هذه المرأة بعد حولين كاملين وطفلها في يدها، وهو يحمل في يده كسرة خبز: ها هو يا رسول الله قد فطمته. فأمر النبي فدفعه إلى رجل من الصحابة وأمر بها فرجمت. وكان من بين الراجمين خالد بن الوليد الذي رماها بحجر، فانتضح شيء من دمها على ثيابه، فسبها خالد رضي الله عنه، فسمعه الرحمة المهداة قال: مهلا يا خالد، مهلا يا خالد.
والله لقد تابت توبة لو تابها صاحب مكس لغفر له، ثم أمر بها فكفنت وصلى عليها، فقام عمر بن الخطاب يجذب ثيابه ويقول يا رسول الله أتصلي عليها وقد زنت؟ فيرد النبي عليه ويقول يا عمر لقد تابت توبة لو قسمت بين 70 من أهل المدينة لوسعتهم، أرأيت أفضل من أن جادت بنفسها لله عز وجل. اضرأوا الحدود بالشبهات، وأنا أعلم أن في سند الحديث ضعفا، لكن في رواية الترمذي وابن ماجة بسند حسنه الشيخ الألباني وغيره لما أقاموا الحد على ماعز جرى فر من الرجم، وعادوا إلى النبي ليخبروه فرد عليهم بقوله هل لا تركتموه، هل لا تركتموه، هل لا تركتموه. هذا هو الإسلام. وأختم أيها الإخوة والأخوات بمكانة المرأة في الإسلام. اتهم أولئك الإسلام بأنه دين ظالم للمرأة، وبأن المرأة في الإسلام شق مهملة ورئة معطلة، وبأنها في البيت في سجن مؤبد، وبأن الزوج سجان قاهر لها، وبأن أمومتها وحملها وإنجابها تكاثر حيواني لا يليق بمكانة المرأة. والله يا إخواني ويا أخواتي لقد سافرت العالم كله، وما من دولة إلا وذهبت إليها من الدول الأوروبية وأمريكا أيضا، والله ما وجدت دينا يكرم المرأة كما كرم المرأة دين محمد صلى الله عليه وسلم. نعم يا إخواني ويا أخواتي، لقد كرم الإسلام المرأة أما وزوجا بل وطفلة صغيرة. اقرأوا تاريخ المرأة عند الهنود، عند اليهود، عند الإغريق، عند الرومان، بل حتى عند العرب في الجاهلية قبل الإسلام. ألم تقرأوا قوله تعالى وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت؟ فجاء الإسلام ليكرمها. أنا أسأل هذا الجمع الكبير من إخواني وأخواتي وأقول من يجيبني على هذا السؤال سأعطيه جائزة. هيا استخرج لي من كتاب الله صورة الرجال. في صورة الرجال أكيد؟ طيب في صورة اسمها النساء؟ يا سلام على التكريم، يا سلام على التكريم، والله لا أرى تكريما كهذا. الرجال ما لهمش صورة باسمهم؟ لا، ما في صورة باسم الرجال، وإنما فيه صورة النساء من أطول صور القرآن. ويأتي نبينا ليقول إنما النساء شقائق الرجال، بل وفي عرفة، والحديث بطول في صحيح مسلم حديث جابر، يقف ليتكلم عن حرمة الدماء والأعراض والأموال، ولا ينسى أن يبين قيمة المرأة ومكانة المرأة، فيقول اتقوا الله في النساء فإنكم أخذتموهن بأمان الله واستحللتم فروجهن بكلمة الله، بل ويقول بأبي وأمي كما في صحيح مسلم وسنن الترمذي من عال جاريتين أي ابنتين صغيرتين حتى تبلغه كنت أنا وهو في الجنة كهاتين، وأشار بالسبابة والوسطى. وفي رواية عائشة في الصحيحين من ابتلي من البنات بشيء فأحسن إليهن كن له سترا من النار. كنت في زيارة لأمريكا وشرح الله صدر أمريكية الإسلام وأعلنت إسلامها بين يدي، وكنيتها أنا بأم عمر، ثم اخترت لها رجلا مسلما وتزوجها، وبعد أسبوع ألحت في أن أذهب لزيارتها مع زوجها في البيت، وجلست الأمريكية لتسألني، فقلت لها أنا أسألك ابتداء يا أم عمر ما شعورك نحو الإسلام بعد أسبوع واحد فقط؟ والله يا إخواني وأخواتي قالت المرأة في ترجمة شبه حرفية يا شيخ وددت أن لو صرخت الآن بأعلى صوتي لأسمع كل امرأة في أمريكا أنني أخيرا وجدت دينا يحفظ للمرأة كرامتها. وكنت في ألمانيا في فرانكفورت، وجاءت فتاة لتعلن إسلامها بين يدي، وأنا أحب أن أسأل ما سبب إسلامك يا ابنتي؟ فقالت بأنها كانت في زيارة، قالت لي أنا دخلت الإسلام لأنه دين العفة، لأنه دين العفة. هذه قيمة قد لا تلتفت إليها كثير من الأخوات، أو قد لا يلتفت إليها كثير من أخواتنا الفضليات، أو لا يلتفتن إليها. العفة، الإسلام دين العفة. يا درة حفظت بالأمس غالية واليوم يبغونها للهو واللعب، يا حرة
قد أرادوا جعلها أمة غريبة العقل غريبة النسب. هل يستوي من رسول الله قائده دوما وآخر هاديه أبو لهب؟ وأين من كانت الزهراء أسوتها ممن تقفت قطى حمالة الحطب؟ فلا تبالي بما يلقون من شبه وعندك الشرع إن تدعيه يستجب. سليه من أنا من أهلي لمن نسبي للغرب أم أنا للإسلام والعرب؟ لمن ولائي لمن حبي لمن عملي لله أم لدعاة الإثم والكذب؟ هما سبيلان يا أختاه هما سبيلان يا أختاه ما لهما من ثالث فاكسبي خيرا أو اكتسبي. سبيل ربك والقرآن منهجه نور من الله لم يحجب ولم يغب. أعجبتني هذه الكلمة، قالت دخلت الإسلام لأنه دين العفة. قلت لا أفهم ما معنى ذلك، فأخبرتني أنها كانت في زيارة لهولندا ورأت حلقة كبيرة من الرجال والنساء وسمعت صفيقا وصراخا. تقول وأنا أعتذر لإخواني وأخواتي على هذا، تقول فلما اقتربت رأت في هذه الحلقة وفي هذه الحلبة الحيوانية رجلا يفعل الفاحشة بامرأة في عرض يسمونه هنالك بالعرض الحي. تقول فاتصلت بأخت ألمانية مسلمة وسألتها أتقبل المرأة في الإسلام هذا؟ قالت أعوذ بالله، بل يحرم على الزوج أن يأتي زوجته في فراش الزوجية الحلال أمام طفل من أطفاله. هذا هو الإسلام دين العفة. فوالله لقد بكيت بالدمع وأنا أطوف بملابس الإحرام حول بيت الله الحرام يوما من الأيام حين سمعت مؤذن الحرم يقول الصلاة على الطفلة، وإذ بجل الطوافين يتوقفون عن الطواف حول بيت الملك للصلاة على طفلة. هذه قيمة البنت في الإسلام. لم يكتفي الإسلام بتكريمها أما، أمك ثم أمك ثم أمك ثم أبوك. لم يكتفي الإسلام بتكريمها زوجا، وإنما كرمها طفلة صغيرة. من عال جاريتين حتى تبلغ كنت أنا وهو في الجنة كهاتين. فانتبهي أيتها البنت الغالية وأيتها الأخت الطاهرة لترفعي رأسك لتعانق رأسك كواكب الجوزاء أنك تنتسبين إلى محمد بن عبد الله وإلى الإسلام دين رب الأرض والسماء سبحانه وتعالى. أيها الأحبة، مصر تجمعنا جميعا، ليست ملكا للمسلمين دون الأقباط، بل هي ملك للأقباط وملك للمسلمين معا. تعالوا بنا يا أولادي ويا أبنائي، تعالوا بنا لنستعلي على الآلام لنجني منها الآمال، تعالوا بنا لنجني من الجراح الأفراح، تعالوا بنا لنبدأ البناء لهذا البلد العظيم المبارك. مصر الكنانة ما هانت على أحد، الله يحرسها عطفا ويرعاها. ندعوك يا رب أن تحمي مرابعها، فالشمس عين لها والليل نجواها. مصر أيها الأحبة تحتاج إلى الصادقين، إلى الأوفياء، إلى الأبرار. ليس بالأماني نبني بلدنا، وإنما بالعمل الجاد وبالنوايا الصادقة وبالتلاحم القوي. نعم، تعالوا بنا لنبدأ البناء. وأنا أرى أن الخطوة العملية الأولى على طريق البناء الحقيقي لا تكون إلا نابعة من أعماقنا. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. تعالوا لنتغير نحن ابتداء. فلو وضعوا لنا كل يوم دستورا جديدا، ولو سنوا لنا كل يوم مجموعة من القوانين، لن يتغير الواقع بهذه الدساتير ولا بتلك القوانين. وأنا لا أقلل من شأن هذه التعديلات أبدا أبدا، وإنما أقول لن تتحول على أرض الواقع إلى منهج حياة إلا إن تغيرنا نحن وطهرنا أفكارنا وطهرنا عيوننا وطهرنا قلوبنا من الشرك والشك والنفاق والرياء، وطهرنا عيوننا من الخيانة، وطهرنا ألسنتنا من الكذب والغيبة والنميمة وشهادة الزور وقول الباطل، وطهرنا جوارحنا من المعاصي، من الرشوة والفساد والظلم والقهر والاستبداد. تعالوا بنا لنتغير نحن، ذلك بأن الله لم يكن مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. ثم لنعد الكوادر المسلمة المتخصصة في كل مجال من مجالات الحياة لنبدأ العمل، لنبدأ الإنتاج، لنبدأ البناء. وأنا لست مع هؤلاء الذين يطالبون مصر الآن
بطلبات فئوية وشخصية، وقد تكون حقا وقد تكون عادلة، لأن مصر الآن تمر بأزمة حقيقية ليس من شيم الأوفياء ولا من شيم الأصلاء والكرماء أن يطالبوا مصر في وقت محنتها وأزمتها، بل الواجب عليهم أن يعطوا مصر كما أعطتهم الكثير والكثير. سامحوني على هذه الإطالة، وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل مصرنا أمنا أمانا سخاء رخاء وجميع بلاد المسلمين، وأن يرزق الحكام الصالحين، وأن يرزقهم البطانة الصالحة الناصحة النافعة، وأن يقر أعيننا بحكمها بمنهج ربنا وسنة نبينا، وما ذلك عليه بعزيز. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.